السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملوك تربية طيور الزينة في مصر والوطن العربي، أجدع رجالة وأجمل إخوات. النهاردة رجعنا لكم فيديو جديد على قناتنا وقناتكم ملوك طيور الزينة، اللي هنتكلم فيه عن درس جديد من دروس دورتنا، دورة تربية طيور الزينة من الصفر لحد الاحتراف الجزء الأول. وهنتكلم النهاردة على التغذية المثالية لطيور الزينة. لكن قبل ما نحكي الحكاية لازم نبدأ من الأول، والبداية الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد إن شاء الله. أهلا بيكم مرة تانية. التغذية المثالية، عايزين الصراحة، مفيش حاجة اسمها التغذية المثالية، لأن اللي يقدر يوصل للتغذية المثالية هو الطائر نفسه. والحكاية دي ما بتحققش إلا في البرية، لأنه هو الوحيد اللي مهما حاولنا واجتهدنا في تقديم وتنويع الأكل ليه، هو الوحيد اللي عارف جسمه محتاج إيه. في البرية بيكون حر وبيقدر ينوع من مصادر طعام زي ما هو محتاج بالظبط، وهي دي التغذية المثالية. لكن اللي هنتكلم عنه التغذية الجيدة، أو محاولة الوصول لأفضل نظام غذائي نقدر نفيد به طيورنا. الكل بيجتهد والكل شايف إن النظام الغذائي اللي هو ماشي عليه هو أفضل نظام غذائي، وده في الغالب بيكون لأنه شايف نتائج كويسة في صحة طيوره ومشاكلها معاه أقل أو شبه معدوم. الكل صح، لكن بيكون الفيصل للنظام الغذائي اللي كل واحد ماشي عليه هو قابلية الطيور لتناول الطعام اللي بتقدم لها. لأن في طيور ممكن تاكل طعام معين، وطيور موجودة عند شخص تاني ما ترضاش تاكل منه، وده طبعا زي ما قلنا وشرحنا في فيديوهات سابقة بيكون لعدة أسباب مختلفة. وإن شاء الله هنتكلم فيديو لوحده إزاي أعود طيور على الأكل الغريب اللي ما كلتوش قبل كده. وزي ما قلنا الفيصل في كل نظام عن الآخر هو الطيور، وده طبعا لو النظام الغذائي اللي بنتكلم عنه سليم. طيب هو انا اقدر اعمل نظام تغذية لطيوري وامشي عليه؟ ايوه ينفع، ليه لا؟ بس المهم يكون النظام ده بيوفر لطيورك كل العناصر الغذائية اللي هي محتاجاه بدون مشاكل. تعمله ازاي وتأكل ايه براحتك، بس المهم توفر الحاجات اللي هنتكلم عنها فيه. ايه هي بقى الحاجات دي؟ لازما يكون النظام الغذائي ده مليء بالبروتين ومليء بالفيتامينات بأنواعها واختلاف مصادرها، سواء كانت في الأكل العادي أو بتكملها بفيتامينات بيطرية أو بشرية. وإن كان الأفضل طبعا يكون المصدر للفيتامينات هو الأكل نفسه وبأكبر نسبة ممكن. تالت حاجة الأملاح المعدنية، ومعظم سوء التغذية للطيور وشكوى المربيين من طيورهم سواء صحة الطيور أو التزاوج أو التفريخ بيكون العامل الرئيسي بنسبة كبيرة جدا في أغلب الأحيان هو نقص الأملاح المعدنية. فبنلاقي مربي بيشتكي إن طيوره بتملح، أو عنده حالات افتراس للزغاليل، أو قلة البيض، أو ضعف الطيور، وغيرها من المشاكل. ولما تسأله بيقولك أنا بقدم خلطات كويسة جدا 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 ومليئة بالبروتين والفيتامينات والنشويات. تسأله أخبار الأملاح إيه معاك، يقولك معقولة أو ممكن أساسا أصلا تكون معدومة وما بيقدمهاش. فلما تنصحه بيها ويبدأ يقدمها الأمور عنده بتتحسن بشكل كبير. الأملاح مهمة جدا جدا للطيور. وفر انت التلات حاجات دول بنسب معقولة ومتوازنة في النظام الغذائي اللي هتقدمه. على قد ما تقدر في الوقت ده هتعمل نظام خاص بيك وعلى قد امكانياتك وهترتاح. الحكاية صعبة عليك ومحتاج نظام غذائي تمشي عليه ومش هتقدر تعمل لنفسك نظام غذائي، مفيش مشكلة، ورقة وقلم واكتب وراي. انت هتحتاج نظامين تمشي عليهم، واحد في فترة الراحة والتزاوج، وواحد للطيور اللي بتأكل زغاليل. الأول اللي هو وقت الراحة ده غالبا بيكون في الصيف. هتحتاج بقى في ايه؟ محتاج 5 كيلو ونص دنيل، بلكم كيلو ونص، فلارس كيلو، نص كيلو ذرة عويج. ودي اللي احنا بنقدمها للحمام. معظم اللي بيربي حمام عارفها، ودي ما بتتقدمش زي ما هي، دي بتطحن وبتقدمها مطحون. بتجيب عليهم 100 جرام حلبة حصى، 100 جرام حبة البركة، ودول بتجيبهم من عند العطار. وبتجيب عليهم 100 جرام بذر جرجير، و100 جرام بذر فجل، و100 جرام بذر برسيم، ودول بتجيبهم من المحلات اللي بتبيع البذور والتقاوي الزراعية. كمان بتجيب عليهم 100 جرام خميرة فورية من السوبر ماركت، نص كيلو صدف مجروش، وده بتجيبه من محلات أعلاف الفراخ، 50 جرام ملح طعام، وكوب من رمل البحر،
10 جرام مضاد سموم فطرية بيطري، وده بتجيبه من اي صيدلية بيطرية. ولو معرفتش تجيبه هتضيف مكانه 100 جرام كركم، وده هتجيبه من عند العطار. 250 جرام فيتامينات متعددة بيطرة او اي نوع انت تفضله. بتجيب كمان 3 محارات بنجرشهم، ونضيف الليلة دي كلها على بعضها، بتقلبهم كويس تشتغل منهم في فترة الراحة والتجهيز للتزاوج وتأكيل الزغاليل بعد الفطام. يعني بعد ما تفطم الزغاليل بتمشيهم عليه. دي كده الخلطة الأولى. الخلطة التانية ودي بتكون للعصافير اللي تحتها زغاليل او اللي بتأكل زغاليل، وغالبا بيكون الطيور في الوقت ده في فصل الشتاء، لان معظم وقت التزاوج للطيور بيكون في الشتاء. بتبقى نفس الخلطة اللي فاتت بالظبط بنفس مكوناتها، اللي بيختلف فيها نسبة الدنيبة والبلكم والفلارس. بتكون كمية الدنيبة بدل 5 كيلو ونص 4 كيلو ونص، والبلكم 2 كيلو، والفلارس كيلو ونص. وباقي المكونات هياها وبنفس النسب وبنفس المقادير بتاعتها، وبرضه بتخلطها ببعضها كويس وبتأكل منها. طبعا الكمية دي لعدد كبير من الطيور، يعني ما يكونش عندك جوز وتروح تجيب الكمية دي هتقعد معاك فترة كبيرة جدا. انت بتقدر تظبط كميتك اللي هتشتغل بيها مقارنة بالنسب دي. وان شاء الله الخلطتين دول للناس اللي عايزة تريح نفسها وتمشي على حاجة كويسة ومضمونة. الخلطتين مش هيزعلوكوا وهيشتغلوا معاكوا كويس جدا بإذن الله. طبعا مع الخضروات اللي بتتقدم مرتين في الأسبوع، سواء مع الخلطة الأولى أو الخلطة التانية، وخلطة البيض بالبقسماط مرتين في الأسبوع، والغلة المنقوعة أو المستنبتة مرتين في الأسبوع. وإن شاء الله هيكون لنا فيديوهات لخلطات تانية مع الوقت باستمرار. يا رب نكون قدرنا نقدم معلومة حتى لو بسيطة وتكون مفيدة. أرجو الدعم بالاشتراك للقناة ولايك للفيديو علشان نستمر بإذن الله. شكرا للمتابعة، تحياتي بقى محمد.